لبيك يا مسموع لبيك يا مسموع لبيك يا غريب لبيك يا غريب لبيك يا مظلوم لبيك يا مظلوم لبيك يا مسموع لبيك يا مسموع. حان الآن موعد استبدال رايتي القبتين الطاهرتين للإمامين الكاظمين عليهما السلام، لتستبدل برايات السواد حزنا على جد الجواد. مولاي رجواي صاحب فضل ما تنسي، ذكرك نديمي ومؤنسي، أنا بغرامك عابسي ومجنون. يا راي يا ما